مش قايل لك 100 مره ما تضربش الجرس بالطريقه دي؟ ما ترد على ابوك يا واد. اصل يا ماما. لا اصل ولا فصل. غير كده انا مش منبه عليك ما تجريش جوه البيت؟ اقل ما فيها تقع تنكسر رقبتك. محمد سيبيني يا سميحه ارجوكي، سيبيني اربيه، ما تتدخليش لما اكلمه. حاضر. ثم يعني ايه السبب في الغغه اللي انت عاملها دي؟ انا نجحت يا بابا، شوف الشهاده اهي. نجحت؟ والشهاده اهي، شوف حضرتك الدرجات اللي اخدتها. وانت مش عايز تنجح يا سي بلبل؟ وايه يعني يا اخي نجحت؟ جبت الدب من ديله يا خي. امال كنت عايز تسقط بعد سهر الليالي اللي سهرت وياك واعصابنا اللي باظت ايام الامتحانات بتاعتك. طب ما هو عشان كده انا جاي افرحكم. جاي تفرحنا ولا جاي تطلب حاجه؟ حاجه ايه؟ ايه زي كل مره، يا هديه يا زياده في المصروف. انت ما تفتحش بقك. ما هو انا عايز اقول. ما تقولش حاجه، انا ما عنديش بند للهدايا ولا للمصروف الزياده. كفايه طلبات الشهر ده اخوك مصطفى لسه جايبين له عجله الجمعه اللي فاتت. وما عنديش استعداد لاي طلبات بعد كده. لا يا محمد لا، انت ناسي ولا ايه؟ ناسي ايه يا سميحه؟ حفله عيد ميلاد مصطفى. مالها حفله عيد ميلاد مصطفى؟ حد جاب سيرتها؟ لا اصلك بتسبق وتقول مفيش اي طلبات بعد كده. لا الا درس. ايوه كده، ده اخر العنقود. عنقود ايه يا سميحه؟ دول هم 2، نبيل ومصطفى، ما يعملوش عنقود ولا حاجه. يعني ايه؟ يعني مصطفى بالذات حاجه تانية، ما شفتوش الا بعد عذاب. يا ستي ما قلناش حاجه، طلبات مصطفى على العين والراس. الله، هو نبيل فين؟ يظهر انه دخل جوه. انا قايمه بقى. رايحه فين؟ اشوف مصطفى، لا يكون عايز حاجه كده ولا كده. طب اعملي لي فنجان قهوه وحياه ابوك. اشوف الواد الاول. طيب بس ما تنسيش زي كل مره. كل سنه وانتم طيبين جميعا. وانت طيب يا سامي. يلا يا درش، يلا يا حبيبي، عشان عمك سامي مستعجل على التورته. اي والله يا ابو حميد. لكن الله، فين بلبل؟ الله، ايوه صحيح، فين نبيل يا سميحه؟ جوه في اوضه الولاد. لسه بيلبس، مفروض يكون جاهز من الصبح. هو دايما كده ماشي على مبدأ خالف تعرف. ابدا يا محمد، نبيل تعبان شويه. ايه تعبان؟ تعبان من ايه؟ عنده مغص في مصارينه وماسك بطنه بايده وعمال يتلوى. اديله نقط المغص يا ستي. خدها وبرضه مفيش فايده. وبعدين في العكننه دي ده وقته؟ هو بكيفه يا محمد. اوعى كده لما اروح له اشوف ايه حكايته. هتعمل ايه؟ هجيبه غصب عنه. طيب خدي معاك اطمن عليه. خليك انت، عشان مصطفى ما لقيناش كلنا سيبناه لوحده. ما هو انا موجوده معاه. روح يا سامي روح. طيب خليك حنين شويه يا محمد. الله، يعني حضرتك مش هتكتب له علاج النهارده؟ لا، انما الزياره اللي جايه ان شاء الله. والسبب يا دكتور؟ مفيش حاله واضحه قدامي يا استاذ محمد. كل اللي بيشكي منه ابنك شويه مغص وبقى لهم فتره. فعلا كل شويه يروحوا ويجوا، انما كان بيستريح على النقط، دلوقتي ابدا.